السلام عليكم الأصدقاء. بالنسبة للفيديو الأخير اللي درت، هو أن وصلت لكم بأن بينونس كانت دارت واحد المبادرة ديال التعاون، واليوم غادي نشرح لكم كيفاش يمكن لك تستافد من هذه المبادرة، ولا اللي وصلتو لبينونس كيفاش يمكن ليه يستافد من هذه المكافأة. أولا كنضغطو هنايا على المزيد، من بعد كنهبطو هنا لتحت وكنضغطو هنايا كما تشوفو قسم المكافآت. هنا راه déjà غادي نضغط على عرض القسائم السابقة، وهانتوما كما كتشوفو جاتني 0.048. أنا راه déjà وصلتني واستفدت منها 10 دولار. بالنسبة ليك انت إلا كنتي في مراكش قريب للدوار فاش كان الحادثة ديال الزلزال، غادي توصل ب100 دولار. هنايا كيمكن لك تضغط على بلاصة المستخدمة تلقاها بالصفر، وكتضغط عليها مباشرة كدوز عندك الحساب ديالك، وكيمكن لك ديك الساعة تخرجها. هذا هو la vidéo، كنتمنى تعمل فائدة للجميع. السلام عليكم.